حسن الظن ديالكم ناس افران. السلام عليكم، معكم سامي راي، ملك الراي المغربي من افران، bien sûr من المهرجان العالمي للسينما الارز. انا جد مسرور تواجدي على هذه القناة الزوينة ديالكم Flash Info، bien sûr اللي انا من les fans ديالها. كما شفتوا كان المشاركة ديالي، كنت ضيف شرف واديت بعض الاغاني ديالي اللي ما كيعرفوها الناس، اللي كيحبوها، والحمد لله كما شفتوا كانت واحد l'ambiance. حاليا انا جيت direct، جيت من طنجه، كان عندي واحد la tournée مع وزارة الثقافة اللي tournée في المغرب تقريبا. كانت اخر محطة هي طنجه. كانت هاد la tournée للتعريف، يعني السبب ديالها للتعريف بالهوية الرايويه المغربية اللي الحمد لله انا اللي هز المشعل ديالها في هذا البلاد هذا، البلاد السعيدة bien sûr. والحمد لله كانت la tournée مني بدات من مدينة تازا، مكناس، الحاجب، اسفي، طنجه. يعني الحمد لله كانت هاد la tournée ديالي زوينة وعجبت كاع الناس، وكان واحد الاقبال كبير، وكاع كاع دور الثقافة الحمد لله كانوا كيتبلاناو، يعني كيعمروا. اخر محطة اللي كما قلت لكم كانت في طنجه في Palais des Arts، يعني الحمد لله عمر وكان البشر بزاف وجاو الناس les fans ديالي وال public بزاف، الناس ديال الشمال اللي كنشكرهم هذا المنبر. ومن طنجه جيت direct لافران، كما كنقولوا سويسرا ديال العالم العربي، bien sûr لهذا المهرجان كما كنقولوا ديال السينما الجميل اللي كنكون تقريبا كل عام كنكون ضيف شرف فيه. وكنت درت لهم واحد البركة ديالي، كما كنقولوا الاغاني ديالي بحال صيدة حياتي، فاطمه، يعني اغاني اللي عارفينها الناس اللي كيشوفوها ديما في la télévision، اللي كنغنيها في المهرجانات كاع مع الجمهور ديالي. شكرا لكم انتم Flash Info bien sûr. شكرا للجنود الخفاء اللي معكم، الطاقم bien sûr. شكرا للناس المنظمين، من سي عبد العزيز المدير ديال المهرجان ديال الارز. شكرا للفنانين اللي كانوا حاضرين الكبار والمخرجين والسينمائيين bien sûr المغاربه. وكنتمنى نكون ضيف خفيف على قلبكم. شكرا الناس افران، كنتمنى لكم سنة سعيده ونموت عليكم حبايبي bien sûr.